أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم اغفر لنا وارحمنا وارض عنا وأدخلنا الجنة ونجنا من النار رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما يا ارحم الراحمين مولا كريم عرش غنى الخطاكار والله الرحمن الرحيم الغفار والله على سبيل القرآن أقول يا الله يقول سبحان الله الله أوه الله ديار يا شيطان على المسجد حاضر على المدرسة حاضر على القبرستان كفاة ذكر ولا يرجع يا رب ذكر ولا على ديار القرآن الله على فضلك الله كل بربر نبي بده الله بقول برزول مريك الله على كل ما الله نبي نبي المسجد يا رب ذكر حاضر على المسجد حاضر وتذكر الله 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 وربك الله الله رأيك الله كرم الله تستجيب الله الله رأيك الله الله سجى ربنا جرأك الله كنتر واسي الله تربطك من شيء ولا شيء تقدر يا رب ذكرك الله وليش ولا الله الله رأيك الله بالك سبحان الله جوكل الله جواري فرج الله الله جوان ده فرج فرج الله جوانك فرج الله الله رأيك الله بيده الله مولا كريم الله رأيك فرج ولد الله الله فرج ولد الله الله يكرم جلالة الله الله يكرم الله بيده ولد تحت العرب الله كذبية الله أجابتني كل من الله كرم الله فضل الله الله يوحدني على يجعل الله الله يكرم شيئا من قبل ذلك الله الله مولا كريم كان قبل ذلك الله كمزور بربر أشهد الله إذا ربطت لكم وتنزلوا غيره الله تعالى غير أشهد الله الله مسلم الله أنا فرقكم وأنا بربر ذال وكذا كتبت الله الله بربر وكذا شيء كذا أوه الله جكار من كذا درمان كذا كذا الله تروح كذا الله أنا كذا الله ذاكر الله الله أنا بركم وجد الله كذا يا كذا زميل بقول الله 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 يا رب وكبر الله يا رب تسلي الله الله تنظرني الجواد الله تعالى كذا الله تنظرني الله يسلي الله عارف تعرف ترد ورد يا الله قرآن ترد الله ترد إلى الله جواد تعرف ترد الله الله جواد ترد الله برا ما يقول الله كذا يرد الله الله ولا كريم الله كل ما نتكلم الله تعالى القرآن كذا الله ما نقول الله كريم كذا كريم الله بوليك الله كريم الله تبارك وتعالى جواسل بارك ربنا تبارك الله الله تبارك ربنا الله أركان الزميل الله ربك بارك الله الله أركان الزميل المسلم بارك الله مجاهدين الإسلام بارك الله ويكر مجاهدين بارك الله أرض وطرابرد الله أرض أحمد الله يكمل الحسن الله أرض حكمنا يكمل الحسن الله الله كفرتنا يكمل الحسن الله والله في مسلمان عزت الله أشكر الله في فلسطين مسلمان عزت الله والله في الله غير باطل ختم الله والله كرم وذكر الله والله
तमाम हाजत पूरा कर दे अल्लाह अल्लाह खामिया दिया मजलिस में अबुल कलाम ने मजलिस का कायम मकसद पूरा कर दे अल्लाह इबादत मौलिया सब फिर तुम में खड़ा भाई मुजावरी ने सब फिर पर मां बाप दादा जी नानी हुई या अल्लाह दुनिया का खुशी कर दुनिया की हुई नहीं ना रूह खुशी कर दे अल्लाह दुनिया में आसिद अल्लाह ताला ने सेहत और तुम्हारा हयात तुम्हारे बरकत दे अल्लाह आखिर अल्लाह खुशी रब्बी अल्लाह देशर बहुत बहुत जान अल्लाह पूरा सुबह अल्लाह والله بيجي على ما خشوا مناسه والله تقول حياة صحة تمر ما فكرت يقول قوة عندي الله إذا تنهاج على الذي تشوف صالحا ولا الله الله يرضي صحة ما تمر ما حياة ما فكرت والله يرضي شكتي سالم على الله صحة آخر بخشيك الله الله يرضي الله هون غير مثال شو عبدي الله أو كلام الله هون غير مثال شو عبدي الله أو كلام الله الله يا الله تقولي بار كورت جل تبارك وتعالى الله يبارك درجة بردي الله يبارك دادا دينا يدو يكرم كرم كرم أبدي الله والله كفاية بيشوف ما دينا تيجا ذاك يسوع كرم يسوع أبدي الله أنا كمان أبدي ما بركت الله والله ترى برهان كرم كرم بركة أنا هم مسلمات أي دربري الله وكاوتة دربري الله أو كاوتة ما هو جالي مثلا شو أبدي الله أنا مسلمات أنا أبدي الله أنا مسلمات أبدي الله والله أنا بكون جالي ما كرم Allah Allah والله بتوصل الجماعة وقال جد نتوي يوكل من برا بريدة يسمع كوارع جنة كوارع جوارع الله ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب صلى الله تعالى على خير القول والله من برحمتك يا رب